الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا يا أيها الهادرون الذين تحضرون في هذه مسجدنا رحمنا ورحمكم الله اللهم اغفر لنا ووالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا أيها المتقون فعلينا أن نتبع القرآن بكل من ناحية من حياتنا كما قال الله سبحانه تبارك وتعالى لمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. المعاوية رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين إنما أنا قاسم والله يعطي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي دعت في بخاري مسلم فيض الباري فتح الباري امداد القرير شاد الشاري مسند عبد الرزاق مصنف ابن أبي شيبة وغير ذلك 40 كتابا صحيحا. وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. وقال الله تعالى أيضا في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي دعت في بخاري الجلد الأول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. وفي رواية أخرى في البخاري الجلد الأول قال رسول عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وفي رواية أخرى في مسلم عن ماله عن نفسه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا. قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد لشان عزة سيد المرسلين إمام المرسلين خاتم النبي النور مدسم حبيب الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم آمرا ومخبرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمة أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأشدهم في أمر الله عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأصدقائهم حياء عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأقداهم علي بن أبي طالب رضي الله تعالى وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها والحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما وحمزة وسعد الله أسعد رسوله. اللهم اغفر للعباس ووالده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعد فمن أحبهم فبحب أحبهم ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ظل الله في الأرض من أحانا سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم شتت شملهم ودمر ديارهم اللهم مزق جماعهم اللهم مزق جماعهم اللهم مزق جماعهم اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا والسماوات والآخرة. اللهم أعوذ بك من فتنة من مسيح الدجال وفرقات الباطلين وشيان الشيعة متزلة قدياني باهاي رافضية والمرجية والقدرية والجبارية قاتلين والضارين والسارقين والأومة لاعبين بحرمة حبيبك وعظيم سلطانك وبجلال وجهك وبمحبة ووسيلة آخر نبيك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والأولياء الكرام رحمة الله عليهم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.